يلا قرب الشباب اللي هنا. تلبس الدرع؟ سمرتوه هاي بوي. علاء استنى. علاء غير البطارية. انت عراض يلا. طب جيب لي عدة يا معدل. عجيب معك يا هجموا سارات والناشح وين هون؟ وين افغانستان؟ وين شكلها الشوكولاتة اللي خلاص والله يلا ونزل كاميرا ابو زكي بضبط شرف. لا بننزلها. زكي تعال هان. طب وقف انا ابو زكي تعال. وين صبيح؟ تعالوا مش طالع. طب ليش تخبي ورا كاميرا؟ تعال يا ابو سلوم تعال يلا بسلوم ميل تعال يلا ها تعالوا بس بسرعه قبل ما يفقع فينا الدب. يلا تعال نقطة جنب صفية تعال يلا تعال. دخلت علي هنا دير راسك يا ولا طالع انا. شو بلاي راس لؤي طالع. راسه زي الرماد استنى ارجع عندها يا جماعه. عبسك تزبط هيك الشمس ما هي ها. لا موقعك كان منيح. ادخل الان صفطوا لي صفين يلا هيك يلا عبس الله عشرفك الصور كم بده عشرفك صفية تحت والله احلى صورة. كل وقت تتلاوى الله يسامحك انا شفت. ايوه يا صفية بالله صورة لك. تعرف الاخوان فصائل ما بين الايديولوجيات المختلفة تصبح. يلا صوروا. يلا طلعونا والله ما بين حواجب انا. ليش بينك مهر جحش الله هو بين حاول بقول لك انا واحد بين حاول جيم يعني جالس لا جحش لا جحش جالس اللي يركب لا جحش يا عم انا حمار. هو ايه والله الشاب سبحان الله ضرب شرف ضغط الوقت. شوف المعادله والله فك عاد ليش ما شغلت. والله خير صوره. كمان عقنا يولدون فيه لنا صديق
الصرف واضح الاسبوع. انا اعطيته حبه الفتة العلبه لحالها 150 حبه. بقول لك لا اشتغلوا براسه صح ولا اوفر. اوفر فعلا اوفر. والله من يوم موقف جنب احمد مزن وقاعد جارب بتلكف نتلك. سوي جو يا عم. يمكن بتعبوا. الو الو كيف المواجهات عنيفة في هذه الأزمات في بلاد عليك اسبوع. الحين بس اشغل السيارة طلعت الدود شوفوا السلام عليكم. طب بدنا نطلع الان. طب هذا طيب. طب شو تسوي بحالك؟ لسه تروح على السيارة انت تفوت. تعال تعال. طيب من وين بتجيبوها؟ اي والله جاب لي واحد مثلجين. شو هي؟ وصل تبعتك رويترز نمسك واحدة. شو؟ حمراء؟ حمراء ليش يعني؟ تدهنها عادي انا بدهنها. ما لا وما كان معي واحدة زي تبعت شو اخذتها اللي صورت فيها انا حمراء. لا هاي اللي صورت فيها هاي عبود حسان بيشتري الكمامة ب 10 شيء. انو قال لك ب 10؟ ب 20 لا خمسة ولا ب 20 5 شيء. وبحط جنبها صفر لو 10 كان باعها 100. والله من الرابش كل مسوي تطلع واحد والله بحاول. ال 10 باخذهم ب 50 شيكل 25 شيكل. لا اعطيني 40 شيكل عوضني والله حقها 120 شيكل. كمام شو بدكم يا عم؟ يا عمي وقت ما بدك تنوي تشتري كمامة. يا عمي ما بدي انا ما اشتري انا بدي اوفر. خذ هيدي السيارة. مش ناوي هذه السيارة. خذ بعطيك واحدة هدية. شايف احسن شايف كمان شو هي؟ واضح. ايوه خلاص تشمل كل شيء. ولا الله يعطيك العافية يا شباب. الله معك. لا بدش انا بس هانطر انا اخونا بالسيارة معيش خود انا بس انا بشيخ انت بدك شو بدك تعمل بتاع يا عمي هي الطف طلع سهرة بقى على عافية شو؟ يا رب صار 7.
ليش شو؟ ليش خايف عشان سر الغاب. شفت عقبال هم واقفين هذا المايك. نتواصل كما تشاهدون سيارة الإسعاف تحاول تقديم الإسعافات للمصابين. وبالتأكيد المواجهات هنا في محيط مسجد بالرباح تشتد مع قوات الاحتلال الإسرائيلي. كما تشاهدون في الصورة قبل قليل أصيب مواطن برصاصة مطاطية. نستطيع نعرف تفاصيل هذه الإصابة وحالة الصحية للمصاب. كما تشاهد نحاول الحاويات يخدم مع الرصاص. سنكون معكم بصورة المواجهات متواصلة هنا وكيل نيابة تستشهد واحد في بيتها. لا بيتها لا
والله ما يا عمي دفع حالك. عاطي هذا ما شاء الله ما يغلط. قبل شويه دخل كانوا مركزية. الو نفسي بالله يا باشا يلا جاهزين كل اللي بيشحن. بيشحن في اللايف فيو شو يلا الحين شو يقول لك فاضي اللايف فيو بيشحن خذ فونه الو خلينا الو الو معك بطارية زيادة في اللايف فيو؟ وين؟ أعطيها الو الو راح يجيب لك مكتوب بس كان حاط الشارع لكن مواجهة
دعوة ايش؟ اشتباك؟ 8 ونص مش 8. وين؟ اليوم ولا بكره؟ 8 ونص. يلا جاهزين. اسمع والله كل واحد بيجيب معاه شوية معمول، شوية شوكولاتات. ولا شو اللي مسكت كل شيء؟ خذ عشان اقعد خليك انا طالعين داش. اسمه استنى اسمه معمول. معمول اسمه معمول بالله. تست شوية شوكولاتات. الحجار مشلتل الحين هذول كربوا واستبسلوا. قلت لك قديش خاف منك. صفية بقدر اكل هان؟ وين ما بدك بتقدر تقعد. وين ما بدي؟ لا بصور خليك لا تصير على امام يغالب اساسا بتطيع. كيف خرا قلنا عن كل نفتح شو عم تفتح هذا ليس لله الله على البرشة. هذا اللي حاط لي على راسه طاقية الحرس حدود هذا المستبسل. ولابسها خضرا حماد. انت بتفسخ الشغل اللي مسويه. لا ولا لي دخل. كل واحد يكون جنبه كل تعال يا صاحبي تعال دخلني على بس يطلع قولنا. بس يطلع قولنا. بتودي صور ملك سلسل علاء زي مين يمن عشان نرجع بقى عبسي لا فكر الدنيا عبسي عبسي بس حفلات وعلا.
شو خليل شو في عندك عن جد هذا حاطط عن جد يوقفونا احنا صبية والله زي توم جيري بالفعل تخاف ولا شيء. علاء اخلي هاخذ الصيف يعني الطبقات بس في اصابات شوف مش مهم هذا الوضع حطها انا مسترجع اروح اخيم حسب اخويا ابو هنيه انا في الخطوط الاولى خليها خليها بس فيها حاجه وكل كذا الوصل ولا يجي ولا يجيب مواجهات بس كمان مرتب يا على صفير وبلش تشتغل ايوه سيد عبد التحياتي شو اخبار الطيور؟ بطاكيش ايوه عاش جديد عاش يا حبيبي بس على الكاميرا يا مين؟ في العشرينات عمره ولا كثير شو بدك فيه خليل طيب 17 بس احط الكاميرا طب حصيلة بيت لحم كثير خليه اه 78 شو بطارات بتوتو خلاص تعال كتب يعني يكون 78 ثلاثة وأربعة وخمسة مطاط واثنين توتو من فوق خمسة مطاط واللي اجت فراسكية
رجعكم راسي غير تبع درسك. يعني بيت لحمة بشبه. مع ضربة الحجر وضعك هيك يا جماعة لمونا هالحديد تبيعه ما؟ لا الساعة بو سرير بو سرير صاحب أحمد مزرعة لا خلاك خمساوي هو خمسات هاي الكلوز يا عبود عيد. صحفية جايبين حط مش وجال. تعرفي عندي سلوم وين؟ كم إصابة في اللحم؟ 78 وأنت لو شيء 41. يا سلام ستة كيف؟ 2 دمدم 2 مطاط 78 غاز 5 مطاط وواحد توتو بس. واحد توتو عندك واحد في دار صلاح إصابة مطاط في الرأس عنده كسر في الجمجمة. واحد هذا شو؟ في دار صلاح مطاط في الراس كسر في الجمجمة. في بيت 4 مطاط. هاي شو؟ اطلعوا من اول لا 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 عبد يا ليش سويت؟ مش
الشغل النظيف طلعوا صبطوا له وروحوا. خلاص حلك يا شباب. يطلع رسالة يطلع هذا الاحتقاز ب3 أيام مشروع. في ولا لا؟ خلص الغاز بكره شباب الساعة 8:30. صاير تبغى تجيب معاه شغله عشان عيد عباد. يا غازي ضربتم برد ما لا يا مو شيء تركيب الموضوع. صعب حالي. انت بتخيل وصول. ارجع شلون توديها تقول تقول الشيء اللي يشتغل مع الشيء. طلع مجموعة من الرجال. قديش هذا؟ حط الشحنة. خلينا نكون كم كهرباء. خلينا نكون كم كهرباء. والله راح ما
ابغى شغال ليش شايف ولا صورة؟ لا لا وين صغير؟ في البيت هناك السيارة. الصورة شط البحر ولا صورة من السيارة. يا جماعة صور بيت شوي فيها زلة زهرة شو التلفون تنير ما بينفعش انا من الصبح عشان ما ننزلش ولا صورة والاخبار كلها نازله ليش؟ اطول واحد في رام الله كيفه مرحبا سيد زهران حلمهم بكبير الحمص رانا فلوس نعم الله يرضى عليك شوف الناس لان الاخبار اول باول بتمسح الحين السوشيال ميديا نعم بحكي مع خالتي ادخل انا يلا حبيبي يا زهراء الله يعطيك الف عافيه سلامات صحيح في السوشيال ميديا هذا مربوط امسك احمد قال بدي اتاكد اذا وصلي انا ابو اللحم بس هو الاخو
جندي فقط في الكل. صار وما يكسب